الحقيقة استمتعت في هذا الصباح بالمداخلات ديال مجموعة ديال الشابات والشبان في مستوى من الروعة ما كنتش كنتظر الحقيقة باش نتكلم بكل صدق، وانا جد مسرور بعد المداخلات ديال الاخوان اللي كيمارسوا العمل السياسي. ولات عندي صعوبة باش نتكلم، يعني من زاوية من الزوايا اللي غادي نناقش معكم. واحسن زاويه هو الاخت مريم اللي تكلمت على الاسره، ولما الاسره كاين لما كنتكلموا على الاسره النواه الاولى ديال المجتمع. وهذه الاسره هذه لما كنتكلموا على الاسره كنتكلموا على لي فالور، على القيم ديال الاسره. واحسن ما كاين في الاسره اللي غنتكلموا على القيم ديالها هو الاب ديال الاسره والام اللي خصنا نحترموا الكلمه ديالهم. هنا غناخذها من جوج الزوايا. الزاويه الاولى الايجابيه، نبدا بالسلبيه ندوز الايجابيه. حنا كبرنا في اسر كان الوالد كيحكم، حنا شباب ما كانش عندنا الحق نهضروا، كيقول لك اسكت انت باقي صغير حشم. وتركبت فينا واحد العقده، يعني ما طلق اللسان ديالنا حتى اليوم. انا جيت سعيد، داكشي اش قلت لكم ودي فرحان كنشوف شباب وشابات في السن ديال وليداتي ويتكلمون بطلاقه، وماشي غير كيتكلموا فقط وكيقولوا شي حاجه مهمه جدا. الايجابي في الاسره بالاضافه الى التربيه الى غير ذلك كنحترموا الاب والكلمه ديالو ما كطيحش، والام والكلمه ديالها ما كطيحش. فلذلك التجمع الوطني الاحرار يحترم جلاله الملك ويقدره لانه هو الاب الاسره المغربيه. ومن بعده كيجي رئيس الحكومه لانه هو المسؤول على تدبير شؤون الوطن. وانا كتعرفوا في البناء المؤسساتي الجديد ثلاثه ديال السلطات: السلطه القضائيه، السلطه التشريعيه والسلطه التنفيذيه. رئيس الحكومه ورئيس السلطه التنفيذيه، وانا دوزت رئيس السلطه التشريعيه كرئيس مجلس النواب. كتجيني صعوبه باش نتكلم لانه ما خصنيش يكون عندي التناقض، خص تكون عندي لا كويرونس دونسومبل. وغنمشي للمبادئ الاساسيه. هذه المبادئ ان حزب التجمع الوطني الاحرار ليس وكاله للتوظيف. قال السي محمد أوجار بصيغة أخرى: ما جيناش كنتقاسموا المناصب والمسؤوليات والغنائم، لسنا وكالة للتوظيف. هذا حزب، هذا أسرة كبيرة كنتربوا بداخلها وكنتعلموا الانتماء ديالنا الحزبي وكنتعلموا نمارسوا السياسة. وممارسة السياسة أولا وأخيرا هي احترام هذه المؤسسات: مؤسسة الملكية، مؤسسة رئاسة الحكومة، مؤسسة السلطة التشريعية، مؤسسة الحزبية. الرئيس ديالنا كمؤسسة كنحترموا بعضنا. وكما قال السي محمد أوجار وغادي نقول له أن الذين يريدون أن يشوشون ماشي غادي يفشلوا، كيضيعوا وقتهم. نحولوا هاد التشويش، هاد المجهود ديال التشويش، ونتوجهوا لمعالجة آلام المجتمع المغربي. إخوان من الصباح هما كيتكلموا، وعشت مرحلة ديال التحول. كان عندي فرصة وجاي من عائلة بسيطة. السي محمد أوجار جاي من ترقيس وأنا جاي من تغزوت. من يعني دخلنا وكنمارسوا ومارسنا في والسي أني جاي من بركان عادي من المغرب، ولكن مغاربة. وما كانش ما طبل بينا حتى شي واحد ذاك الوقت. راه حنا دخلنا شبان أعجوبة ولا معجزة وجبنا أوجار ولا الطالبي. أوجار دخلتي كان عندك 36 سنة ياك وزير، أنا دخلت 40 سنة وزير. سي أنيس واقيلا تا هو شي 42 تا هو كان الشارف ديالنا هو أنيس الوقت اللي دخل. ووزراء آخرون، أمور عادية. وماشي دخلنا على أساس أنه تم الترضية ديالنا لأنه كنا مشاغبين او كنا كنسبوا شي واحد او باش يسكتونا او باش لانه جارين شي شبيبه مورانا باش نوصلوا. ابدا.
لمسوا فينا حس المسؤولية، وكنتمنى أنه نكونوا قمنا بها بالوجه المطلوب. وعشت التحول المجتمعي اللي كيعرفوا المغرب خلال 20 سنة الأخيرة من داخل، ماشي كمتفرج، وشفنا كيفاش الإصلاحات الاقتصادية لأنهم آمنين بأن أولا وبداية يجب إنتاج الثروة قبل توزيعها. غادي نوزعوا شي حاجة ما كايناش، بمعنى أنه غادي نوزعوا الفقر والبكاء والدعوات، ولكن إلا كان إنتاج ديال الثروة ديك الساعة غادي نوزعوا هذه الثروة. فالتحول ديال الاقتصاد اللي عرفته البلاد على مستوى الصناعة، مستوى التجارة، على مستوى الفلاحة، مستوى الصيد البحري، على مستوى السياحة، وديال العمود الفقري ديال إنتاج الثروة. والمجال التعديل الحكومي بداية يجب التحصين، لا كونسوليداسيون اي لا بروتيكسيون ديال هادشي باش ما يضيعش، وهادشي ما بقى في غير في يد واحد الحزب اللي فيه الثقة اللي يمكن له يكمل هذا المسار اللي هو التجمع الوطني للأحرار. إذا ما يمكنناش نبداو هادشي راه صوبناه، إذا ننتقلوا لجهة أخرى، ملي غنتقلوا لجهة أخرى نضيعوا هادشي الفول كونسوليدي، ندوزوا لجهة أخرى. المجتمع أو الاجتماع أو ما هو اجتماعي، الصحة، التعليم، الثقافة، الرياضة، الشباب، مخيمات، الشغل، واحد المجموعة ديال القطاعات. وأنا ملي كنت في البرلمان دائما كنت كنطرح واحد السؤال: كيف أن الدولة المغربية أو الحكومة اللي كتعطي 54% من الميزانية العامة للقطاعات الاجتماعية و46% فقط للقطاعات الإنتاجية، وفي القطاعات الإنتاجية كنشوفوا لامباكت، وفي القطاعات الاجتماعية يا با دامباكت، يا كو دي مو دو سوسيتي، غير الآلام بالمجتمع. الهدر المدرسي، الفقر كيزداد، الهامش ما عرفش تحسن، ما وقعش داك المواكبه، ما وقعتش كما جا على اللسان ديال الاخوات والاخوان، وقالوا ودي ملي كنمشيو للمغرب وكنرجعوا كيسولونا في الشركه اشنو هذا. فعلا ان غروند انفراستركتور دي ماروك، من تي جي في، من اوتوغوت، من كذا، على حسب الامكانيات ديال البلاد. في المقابل المواطن يشتكي، المواطن ما عجبوش الحال، يا بروبليم في الصناعه وفي هذه القطاعات الانتاجيه، باسكو فكرنا بشكل علمي، on a emprunté les process industriels ديال بي ام، ديال باش ما نديرش الاشهار لشي واحد، هي دي بروسيس. الو هي دي بروسيس، هاد لي بروسيس هما اللي اشتغلنا بهم باش عطاو هاد، وصلونا لهادشي. مي سي بروسيس مونك à la gestion ديال تو سكي سوسيال. علاش؟ لان الناس مكلفين بهادشي ديال السوسيال عندهم مشكل كيصحاب له، راه غادي نفرقوا كيلكو. انا خرجت من وزاره الشباب والرياضه، ما كنتش باغي نقولها ولكن غادي نقولها. خليت اون بوليتيك بوبليك، سياسه عموميه خاصه بالشباب، اعترف بها غوتيريس اون بيرسون، ودار ليها ان انفويي سبيسيال، واختاروا 10 دول في العالم، واختاروا المغرب هو البيلوت ديال هاد لا ميزون اوفر دو سيت بوليتيك. Ça m'a pris 3 ans de travail, 3 سنين ديال العمل باش نوجدها. وجدات sur instruction de Sa Majesté bien sûr في الديسكور ديال l'ouverture du parlement اللي هضر عليه في 2017. et j'enchaîne. خطاب جلالة الملك يوم الافتتاح الأخير للبرلمان، وغادي نمشي غير لواحد الزاوية، أنا بالنسبة لي عندها أهمية كبيرة بزاف. قالك تغيير العقليات. وصل الوقت طريقة باش كنفكروا، طريقة باش حنا كنشتغلوا، لا داخل الأحزاب، لا كيفاش كنشوفوا المجتمع ديالنا، لا كيفاش كنديروا الصناعة، لا كيفاش غنعالجوا الآلام ديال المجتمع، راه ما يمكن ليناش نتقدموا إلا ما درناش تغيير العقليات. وانا جايين لهنا لألمانيا وبغينا
يعني نستعملوا هاد تغيير العقليات، وما يمكنش يكون تغيير العقليات الا حافظنا على نفس الاشخاص بنفس العقليات وبنفس الطريقه وبنفس الاسلوب وننتظروا شي نتائج ما غتكونش. Et ça n'a pas raté. Ça n'a pas raté le lendemain. كنشوفوا ان ديسكور ما فيش تغيير العقليات، كانه شي حاجه ما بقاتش. انا جيت سعيد لما قلت للاخوات والاخوان واستمعنا لهم، وانتم اكيد انتم كذلك كتفكروا بنفس الطريقه، وكنسمع شنو هما الزوايا اللي كتقاربوا بها الاشكالات المطروحه. قلت يا ودي فوالا عقليات جديده اللي تحكات تسقلات في جامعات اوروبيه، اشتغلات، تبتات الدوات ديالها، وغاديه تجي للمغرب، وغاديه هي بها غنديروا تغيير العقليات. ان سو مومون لا ملي غادي تجمعوا نتوما كاملين وتدخلوا للمغرب ان شاء الله في اوقات مختلفه وتاخذوا مناصب مسؤوليه، انذاك عاد غادي توقع تغيير العقليات. نتوما اخوان الشباب اللي كاينين في المغرب حتى هما يجب ان نفتخر بهم. انا كنستمع لهم هذه 3 سنين فاش يلاه بداو الخطاب كيفاش كان، واليوم الخطاب كيفاش هو، وجد سعيد. وكنقول ودي كرجل اللي دار السياسه نجحت، انا واحد من الاخوان بجانب نجحت ان غنخليو واحد الخلف بنفس الاسلوب اللي خلاه السي احمد عصمان المؤسس ديال هذا الحزب واللي جا من موراه، والان سي عزيزه خنوش. سي عزيزه خنوش نتكرفس عليه شويه. سي عزيزه خنوش في اكادير دار واحد لا بروميس، قال ودي الحكومه غادي نشكلها من الشباب. فعلا واش السي عزيزه خنوش اليوم كما بغا هو كيدير ديك المقارنات، والسي عزيزه خنوش اليوم هو رئيس الحكومه هو اللي كيقدم اللائحه؟ ايوا ملي دير المقارنه ديرها بالشروط ديالها كامله، خوي البوست ويدخل السي عزيزه خنوش وتشوف واش غيدير الشباب ولا ما غيديرهمش. مي عندك لو بوفوار، عندك لو بوست، ايوا قول له ودي لا راه السي عزيز كون كنتي كتبغيه قول له راه درتي واحد بروميس في اكادير وجيب لي اسماء. هادشي غير بين قوسين راه السي عزيز ما دار في هادشي والو، هاد المصيبه راه درتها انا والسي محمد اوجار بعدا باش نتفاهموا. غير هو كتمسح فيه لانه هو المسؤول الاول، دائما كيتمسح في المسؤول الاول. سي محمد اوجار قال واحد الكلام، لا سي مصطفى بيطاس قال واحد الكلام مهم جدا: نحن اناس ديمقراطيون، اناس مؤسسات، ما باغينش الفوضى، لانارشي نو، البوبوليزم نو. اذا كنامنوا بالمخرجات ديال الديمقراطيه. هذه المخرجات عطاتنا انتخابات، عطاتنا حزب هو الاول يترأس الحكومه، من واجبنا احترام. ولما كنقولوا حنا في 2021 بغينا في 2021 غنربحوا، غادي نقول لكم علاش غنربحوا. خص احترموا الرئيس ديالنا لانه وصل، وصناديق الاقتراع عطات. هاد صناديق الاقتراع ماشي حيت جا هو الاول، يجب احترام ذكاء الاغلبيه التي تصوت لصالح توجه سياسي معين. وبما ان هنا بيت القصيد، وبما ان المغاربه صوتوا في 2016 لصالح حزب سياسي، راه ماشي صوتوا لتوجه سياسي معين، لانه حنا التجمع والاحزاب الاخرى كنا فاشلين، ما كناش دايرين خدمتنا. On était faible, on était mal organisé, on travaillait pas، ما كناش خدامين، ما كناش درنا 30 و40 لقاء في اوروبا، ما درناش جولات في المغرب، ما اشتغلناش. وتكون عندنا الشجاعه ونديروا النقد الذاتي ونشوفوا وجهنا في المرايه ونقولوا ما فيدناش، ما كانش فيدنا ذاك الوقت، داكشي تربحوا هما. لكن المعركه في 2021 غتكون معركه واحده اخرى، لانه اشتغلنا ونستعمل لي بروسيس اندستريال امبوسيبل باش تخدم وما تنتجش، امبوسيبل تخدم وما ترفعش لا رونطابيليتي اي لا برودكتيفيتي. دابا التجمع خدام بعقليه بشكل
نحترم جميع المناضلات والمناضلين، نحترم جميع المغاربة الذين ينتمون إلى التجمع والذين لا ينتمون إلى التجمع، نحترم آراءهم، نحترم الاختلاف، لكن فين كاين القوة؟ هي في تدبير الخلاف وتدبير الاختلاف. هنا في غتكون القوة، ماشي أنا حيت مختلف معاك نبدا نقطر عليك الشمع ونبدا نسب فيك، نو، هذا ماشي حقوق إنسان هذه. أنا on doit respecter tout le monde, des êtres humains، اللون ديالنا والانتماء والجنس إلى غير ذلك، وكل مغربي عنده قيمته وعنده مكانته. وأنا كرئيس حكومة ولا كرئيس مجلس النواب ولا كرئيس حزب يجب فتح دراعي نمشي نقنعهم باش يوليو معايا. الشوز كي تي فات درنا هذه 3 سنين حنا كنجريو وما غنوقفوش لا ماشين. دابا دوزنا الجولات وغندخلوا الجوله الاخرى اللي تكلمت عليها الاخت، 100 مدينه باش نهبطوا عند الساكنه. وهذا الالم ديال المجتمع، وكما قال الاخ اللي كيصنع الطائرات، كاينه شي امبول كيلكو بار ملي كيتحرق الموتور ولا كيوقع فيه ان بروبليم كتش عندك لامبول اي اون سي ديريكتومون كاين البروبليم، اون ديتيكت لو بروبليم. حنا كندورو السيد الرئيس درنا بور ديتيكتي لي مو ديال المغاربه، شنو هي الالام اللي كتوجعهم، وجميع قالوا الصحه، التشغيل، التعليم، وهادو 3 وجاو في مسار الثقه والطريقه ديال التنزيل ديالهم. مبغيناش نضيعوا وقتنا باش نكتبوا ديك الكتابات وكنديروا ديك الخطابات الطويله نبداو نتكلموا الديمقراطيه التي ستعطي. هادشي راه حسمناه، هاد النقاش في المغرب حسمناه، مضيعه للوقت. والناس اللي دايرينو فوند كوميرس سي تيرميني باسكو لو موند ايفولو. سمارتفون ce n'est plus le Nokia. Alors on se bat pour le Nokia que le smartphone est à côté. حنا مشينا للسمارتفون كنتقدموا. دار السيد الرئيس جميع اشتغلنا، اون ديتيكتي، جمعناهم، عرفنا المغاربه خصهم هادو لي 3 بريوريتي. جو دي با كي با دوطخ مو، كاين مشاكل اخرى، اوجاع اخرى ديال المجتمع، لكن شنو هما لي بريوريتي؟ ويكذب شي واحد يقول لك ودي انا عندي جي لو بوطون، جابوي سور لو بوطون، جو شونج لو موند. بيرسون نو بو شونجي لو موند اون ان كلان دوي. ف3 ديال الاولويات، مسار الثقه خدامين عليهم، المستقبل ديالنا هما المغاربه ديالنا يقراو يلقاو الشغل بكرامه الى ان ريفوني، كيحس براسو حتى هو ماشي زايد في المجتمع، بالعكس هو كينتج داخل هذا المجتمع، والمغرب ديالو ما غاديش يتخلى عليه. لا فورس دو ماروك، شنو هي القوه ديال المغرب؟ هو هذا التنوع اللي كاين فيه وهذا الاختلاف، وشي كينتمي لهنا وشي كيتناقش جبالة، روافة، فاسا، بيضاوة، سوس. سي نوتر فورس. كومون كيفاش غنجمعوها؟ هنا فين كتبقى القوه ديال لو ليدر. الوغ لا ما بقيتش انا مع رئيس، وليت مع ان ليدر. Est-ce vraiment le chef du gouvernement est un leader ou non? Je peux occuper le poste de chef de gouvernement, mais je ne peux pas être un leader. Et je peux être un leader, un vrai leader, et je n'occupe aucun poste. Ce qui est le cas, Talbi c'est un leader, Aujar c'est un leader, ils sont à côté de Aziza Khanouch en tant que leader. Et les postes, on n'est pas là pour les postes, on est là pour changer, et on va changer avec vous. كيفاش ندوزو لكم المشعل، لانه عندنا ريسبونسابيلتي. هاد المسؤوليه اللي عندنا مسؤوليه امام الله، امام جلاله الملك، وامام الوطن، وامام التاريخ. اليوم ما غاديش نعجبوا، ولكن غيجي واحد الوقت اللي غيتفكروا لنا فيه الناس كل واحد وشنو هي قيمته. حنا قيمتنا هي بجانب كما قال السي اوجار ويسمح لي، بجانب السي عزيزة خنوش، نحترم مؤسسة السي عزيزة خنوش، عندنا الثقة الكاملة العمياء. Et nous sommes convaincus qu'il fait de l'excellent travail et que 2021 c'est un objectif et ce n'est qu'un début.
اخوان كنهضروا كنقولوا التجمع. ملي كنشوفوا التاريخ ديال الاحزاب في المغرب 40 سنه il se régénère aujourd'hui il se régénère اليوم غادي يتجدد وغادي يمشي 40 سنه المقبله، وهي اللي تكلم عليها السي مصطفى بيطاس 40 سنه المقبله، لانه في هاد 40 سنه المقبله هي اللي غتكون فيها التحولات الكبرى ديال المغرب. اخيرا الالام ديال المجتمع اللي كنهضر عليها طبيعيه تكون، لان التحول السريع اللي وقع في المجتمع المغربي كاين واحد التحول سريع، بالتالي يصعب على اي كان هذا مجتمع، هذه سي با اون سوسيتي، ان انتربريز، هذا مجتمع وتحافظ وتكون تحاول باش توفر له الامن وتوفر له يعني جميع الشروط. صعيب. فين كاين المشكل؟ كاين في الاولويات. ملي خصنا نحددوا دوك الاولويات بدقه باش يمكن لنا لو تحددت هذه الاولويات لكنا غادي نمشيو بعيد. وهنا غادي نختم. تم اختيار مجموعه ديال الاخوات والاخوان ووزراء في الحكومه في التعديل، جميل جدا، احترم الجميع. ما غاديش ندير ليفالواسيون يعني التقييم القبلي، نتسنى نعطيهم فرصه نشوفوا شنو غادي يبينوا. لكن من هنا كنقول لكم اودي راه كاين واحد الصعوبه باش نقبل شي حاجه في غياب لا تيت بونسونت اللي كتجمع هادشي كله باش كديروا لين دو كوندويت، واحد الخط، واحد السياسه عموميه اللي كتخرج عند المغاربه كتقول لهم شوف حنا ها الاولويه ديالنا شنو غادي نديروا، ويثيقوا فيك باش دوك رجال الاعمال يعاودوا يرجعوا فلوسهم، يعاودوا يستثمروهم، باش تغير العقليات، باش ترجع الثقه، باش يمكن المغرب يولي ان غران شونتي، واحد الورش كبير ديال الانتاج. ما دام هادشي ما حاصلش فالامل ديالنا في 2021 مع السي عزيزه خنوش ان شاء الله. شكرا.